السلام عليكم، تحية للجراد. فيديو خفيف ظريف، فهمتي؟ الفيديو كنت بغا نديرو شحال هذا، فهمتي؟ ما كنتش بغيت ما بغيتش نعطي البناء شي وحدين، شي اشخاص ما تعطيهمش قيمه، ولكن جا الوقت باش سميتو عادل العماري ديما فهمتي، ديما ضد الرجاء وديما ضد الرجاويين، واخا تكون اللي كان. سمع اش كيقول، سمع. خويا عادل جيد، صاق الرجاء وصفر بينانتي حتى سال الوقت. خليونا عاوتاني وناقش معايا شي حاجة اللي نناقشوها. اش تناقش معايا؟ التخربيق عاوتاني وداك بدينا بالتخربيق، نبداو ب دابا تخربيق هذاك ولا تخربيق الى الحكم زاد الوقت والفريق الاخر تعادل، تخربيق. وانت هذاك الفريق عارفينك شنو، انت هذاك الفريق عارفينك انت شنو بصفتك، انت شنو اش كتمثل هذاك الفريق. انت راه واحد النهار راك كنتي كتقول واحد الهضره، اسمع. ما غيسولوه، ما غيقولوا ليه ولينا. واش دابا شحال هادي كان البيع والشراء بيناتنا، لا عين شافت لا قلب وجع. دابا ولا بالعلالي، اللي بغى يبيع ويشري بيع وشري. الجامعة واه خلع عباد الله، عيط لهاد الرئيس، صرحتي يا خو شكون كيفاش كذا، والو ما كاين والو. اذا شنو بيع؟ انا ما مساليش لكم حتى الجامعه، انا ما مساليش دابا البيع وشري، اللي بغى يبيع يبيع، اللي بغى. وكارزيتو قال بان ثلاثة الماتشات الاخرين ديال الوداد تباعوا، فيهم ماتش الفتح، الرئيس ديال الفتح هو الفاسي الفهري رئيس. الشراء والبيع والشراء، ما كنتيش واكل غريبه، ولكن مني قال لك سعيد. هذوك اللي كيجيو يشربوا اتاي غريبة ويصفقوا عليه هذا العام، العام الجاي، العام اللي من بعد منه. راه دائما كتحضر وكتكون انت غريبه. من كليتي غريبة كي قال لك سعيد الناصري، وليتي كتنحاز الضفة الاخرى، وليتي فهمتي، اي حاجة ديال الوداد كتهضر عليها كتزينها، كتبغيها انت كيف انت باغي تبينها ملاك في الوداد، باغي تبينهم ملاك. شي وحدين الجراد لا هضروا الرجاء، الجمهور ديال الرجاء لا هضر على شي حاجة كتبغي انت تجي ضده. راه قال قلت انت وقال المغودي، اسمع، راه قال لك اللي سكت على الفساد فاسد، اسمع. غنعتبرها لازمه، وإلا ما بغاوش يدوا هذوك الحبس يدوا الحبس. يا المغاربه، كل من سكت عن الفساد فهو فاسد. انا بغيت ندير. ولكن من الجمهور ديال الرجاء ناض وبغى الكره تزيد لقدام، وفهمتي، وبغى zéro فساد في البلاد. الحمد لله بلادنا زوينه، وبغينا كيف سيدنا الله ينصرو عطي واحد الصورة زوينة للبلاد، بغينا نكملوها حتى حنا بالكرة وتكون زوينه. لا، انتو ضد الجمهور ديال الرجاء وكتقولوا جمهور فاسد وكتقولوا جمهور ماشي وطني، وجمهور الرجاء راه يعلمك الوطنية منين جات ويعلمك الوطنية كي دايرة. قبل ما تاكل غريبة قلتي هضره، وفاش كليتي غريبة كي قال لك سعيد الناصر وليتي كتقول هضره اخرى. وراه داك قال لك البخاري الله يذكره بالخير، راه كان تواجه معك وراه قال لك فرشك في كل شيء، وقال لك شنو كاين، وقال لك انه انت سبباش باش كتدافع على الوداد وسميتو راه واحد الوداد وما كتعطيني الوداد حتى شي ريال، الوداد انا كنعطيها، فهمتيني؟ وما كنوظف حتى ماها ولا هذا كذا وكليا، وما كنجيش نتسنى النصيري اصاحبي، كنت تتسناه في الشموشات، كتجي تيركبك في البنتلي كيكمد لك. حشومه عليك اخويا، حشومه. حاجة راه صعيب عليك وبزاف عليك انت. انا لاحظت بزاف كيهضر معاك، انا كنشوفها في فيديوهات ما متبعكش وما فهمتش داكشي ديال ما متبعكش وما ما هذوك البرامج ما نعطيهمش قيمة، انا اصلا نضيع وقتي باش نبقى نتصنت ليهم اللي بين بيع وضوح الشمس، فهمتيني؟ اما باش تبدا تقول لا هذا هادشي تخربيق ما هادشي تخربيق، لا، انت راه عندك بوطونه وحده كيهضر شي رجاوي كي ما كتحملوش، ما كتبغيش يوصل الهضرة اللي عارف هو اصلا ديك الهضرة غتضحكك انت وما غتقدر تقول والو، حيت الحقيقة كتقطع عليه. العكس ديال الوداديين كتبقى تمجد ليهم وتبين بواحد الصورة واعرة، وهادشي راه رمضان مبارك شوية من بزاف، وديما ديما رجا والله يعلي الدرجة، والحمد لله بلادنا بلاد الامن والسلام.